آخر ما حرف في التوراة. وضعوا على وجهي مساحيق النساء. الآن اكتب ما تشاء، كن شاعرا، كن كاتبا، كن ماجنا، كن ما تشاء. الآن أنت مهيأ كي تصعد الزفرات منك إلى السماء ما دمت في زي النساء. فاصرخ وناهض ما تشاء، وارعد وهدد من تشاء، وسنرتضي منك الضجيج ونرتضي منك السباب، لأن هذا ما نشاء. واتمددوا في أرضي، اتمددوا في أرضي. ما تقولي يا أرضي مين شيلك بالطين، مين حبلك غيري. طب كنت أنا في حطين ولا كان صلاح غيري. رافض أقولك يا وطن شعر وقصايد، رافض أصوغك يا وطن سطرين أدب. ما بقتش قادر على الأدب. يا بلادي يا رحبة، يا بلادي يا رحبة، هي يا دوب سحبة فوقي وبزيادة. بقوا هم رجالة واحنا اللي حبت نتي عليهم فوقي وبزيادة. 50 سنة عقبالي وبيلك الماسي، وابقى هشام صهيون، يبقوا اليهود ناسي. ولما حتجوز ويجيني صهيوني رح اجوزه بنتي. ما انا خوفي لديها العربي يسرحها، ما غرش على بلده حيغير على بنتي. السادة العرب الموقر جمعهم، الأمة العربية عروس، مع الاعتذار للمظفر النواب طبعا. الأمة العربية عروس أنتم لم تصونوها عروس. هج الجراد إليها فهربتم، واختبأتم في المساجد والكنائس. قاتلتموهم بالصلاة وبالبخور وبالدعاء ركعا وجلوس. لا جرم عليك فلسطين، لا وزر على امرأة تزني، ما دام الزوج الأصل ديوس. يا سادة حكام الأمة، الغفلة ليست للحكام. علمني أكتوبر درسا كيف يكون هناك سلام. أولادي بصقوا في وجهي، كتبوا لي في الغرفة سطرا: إن مات الأب فدا وطن ما أحلى عيش الأيتام. يا وطني لا يمكن أبدا أن يرحل عربي منا للغرب بدون استعلام. فلماذا تفتح أبوابا وتنكس رأسا وظهورا وتسلم بكر عروبتنا كي ترفع ساقيها صفحا وتصفق للذكر الأقوى، وتكل من التصفيق تنام. سبحان إرادتي أنكل سام. وطني يا وطن الموبوئين ووطن الحباكين ووطن النفطيين ووطن أنا والشعر مرفوضان فيك، أنا والشعر مرفوضان منبوذان منفيان فيك. إذا ما استنجدتك القدس من سيغيث؟ أنا والشعر والحب والأسلحة في السجن،
إذا ما استغوثتك القدس من سيغيث؟ يا وطني شكلني رجلا، صنفني عندك في بند لا يحمل تاء التأنيث. إن دب الخوف بأطرافك قطع أطرافك يا وطني، فالمرض خبيث. كيف أقول لك بحبك؟ كيف أقول لك بحبك وأنا اللي فعلا بحبك بس مش طايق؟ تبقى انت وياي في سفينة حبنا الطارح ورق أخضر، وريحة البحر الوحيدة اللي تدوخ ركتك، تنزل عينيك من الكسوف، خايفة لأشوف في عينيك حاجة من اللي جوا، وإيدك المرمر على رجلك ليتشاقى الهوى من فرحك، يخطف طراطيف الجنلة بضحكة هلة محملة براكين وشوك ومخطية كل الشقوق، ويا دوب أفوق يا دوب أفوق ألقى السفينة بتمشي بينا تهزنا والقاني مش سايق، فارجع كما الأول نفسي أقول لك بحبك بس مش طايق. الأربع اللي فات صحيت حيطان البيت من الفجر صحيتني، كان القمر كسلان والصبح ما عرفنيش، عيل مليه الطيش بجري على معادك، وانا جاي في قلبي حكاوي، ولما تمشي بلاوي في جدتي جايدة، حاولت اقولها رجعت بلا فايدة، حسيت بايدك ونفسك وصدرك غيروا لوني، نعسان يا جفنك كما شلال وكوم حبال، دلوني وعلوني، لساني شعر اسود ودراعي قادر يشيلك، بس العلل في الوطن هم اللي علوني. كان نفسي اقول لك بحبك، خفت اكون كذاب يم الهوى حقايق، كان نفسي اقول لك بحبك، بيروت رقصت في قلبي لقيتني مش طايق. تمثال سليمان سيزحف، تمثال سليمان سيزحف ويجر الجند إلى الأقصى، والنمل العربي مطيع عجبا لغزاة لا تعصى. لن يصرم شعبك يا وطني، فرجالك كالفيلة بطشا، وذكور الفيلة لا تخصى. قاتلهم يا رمل الوادي، قاتلهم يا نخل الوادي، إن قطعوا نخلك يا وادي ستظل رمالك لا تحصى. سامحيني يا وحدك، سامحيني يا وحدك، بس تسمحك وحدك. أنا اللي عمري ما اشتكيت هجرك ولا بعدك، ولا اشتكيت من وجع صدك ولا ردك، بس تسمحك وحدك. خايف عليك من القصايد تدهنك أسود بلوني، كل كوني جيلة كوني في كوني ضلة. خايف عليك من الكلام، أصل الكلام في بلادنا علة، تحت البيوت عسكر، جوا البيوت عسكر، فوق اللسان عسكر، بين الضلوع عسكر. طب كيف أقول لك بحبك وضلوعي محتلة؟ انت اللي من يومك طريقي وريقك السيال كما شلال، يا دوبك بل ريقي. الليلة بتمرد على ريقي وطريقي وبرفض البلة. سامحيني يا وحدك، بكرة اما اجيب ارضي حملاها ليك ضيوب، ما اقدرش اسيب حبي بزرف وطن مسلوب. انعس في حضنك كيف ورجولتي مش ملكي،
كل اللي رايح روايح، أما اللي جاي لك فضايح. سك البيبان سك. رحلوا إلينا تحت أضواء القمر، نقلوا مدائنهم إلينا تحت أضواء القمر. لو جاء عاتبني القمر فبأي شيء أعتذر؟ حبيباتي اللواتي تركتهن قبل أن أسافر، الآن من منهن تقبلني؟ فيروز يا كل الغناء، يا كل أجراس الكنائس، كل أحلام الأوانس، كل همسات الأحبة في الخفاء. فيروز يا كل الغناء، أحلامنا في السماء. التي حين احتضنتك وقتها كانت مدينتنا فضاء. في ساحة البيت القديم غرامنا ونقوشنا ومطاردات طفلين يجريان ويمرحان ويسكران محبة، حتى إذا حل المساء كان برغم تحذير الأقارب يتركان البيت وينامان سرا تحت جدران الفناء. فيروز يا كل الغناء، ماذا أقول لعشقنا ومشرد التاريخ الآن يملون الفناء؟ قتلوا غرامك يا جنان فسافري، ما عاد في بغداد نواس ولا ملك ولا سيف ولا أسماء ولا أحياء. أنا ذا أطعتك يا ابن رشد، واعتزلت مطامعي ووساوسي وخلعت أثواب التصحر والتغرب وانتظرت عروبتي، لكنني أدركت أني كنت في غيبوبتي كإناء ماء لوثته ثقافتي، ما أصعب التسقيف في شكل الإناء. يا خليج الأمة العربية اقرأ باسم ربك الذي خلق المسارح والمصايف والمطاعم والنساء. لبنان يا عشق القصائد، كيف عنوان القصيدة دونما ذكر الدماء؟ بالقدس لي أرض، بالقدس لي أرض ونخل وغلامة كانت تخبئ كل أسرار المحبة فيه. لا أطلب المسجد الأقصى، إني أطالب بعشقي، وللبيت رب يحمي.